ولن ألتمس في حضرة الشيخ عابد مجيد المدنيش، فإنهم خريجو الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، وحالا أستاذ في قسم اللغة العربية بالجامعة السلفية بفيصلاباد، فليتقدم مشكورا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. وقال الله تعالى في مقام آخر: نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. أيها الضيوف الكرام والطلاب المشاركون في هذه المسابقة القيمة الرفيعة المرموقة، والحضور العام والطلاب الأعزاء، لا أطيل عليكم وأنتم جالسون منذ ساعات من الصباح إلى الآن في هذه الحرارة الشديدة والرطوبة المهلكة. أيها الإخوة، أنا أولا أقدم الشكر والتقدير إلى القائمين لهذه المسابقة الذين اهتموا بها، فأقدم الشكر إليهم من خالص ومن أعماق القلوب. وهي إدارة ليست إدارة بل مؤسسة عظيمة أسسها شيخنا ووالدنا المرحوم المغفور والد الدكتور كفاية الله والدكتور حامد أشرف، الذي هو كان ورعا خطيبا مسقعا، وكان أبوها صالحا، وكان خطيبا جليلا يسمع صوته. وكنت قد أديت صلوات وسمعت خطباته في الجامع المسجد الكبير في جناح كلوني لما كنت أدرس في جامعة تعليمات إسلامية. وكان أخو دكتور كفاية الله وأخونا دكتور حامد أشرف كان يحضران ويدرسان في جامعة تعليمات الإسلامية فيصلاباد، التي كان رئيسها الطبيب العام والشيخ عبد الرحيم أشرف. إخوتنا الكرام، ثانيا أقدم الشكر إلى القائمين الذين اهتموا في عقد مثل هذه الندوات المسابقات التي تفيد وتشجع الطلاب لإظهار الموهبات، وخاصة في اللغة العربية. ما هي اللغة؟ هي لغة القرآن بلسان عربي كريم، بلسان عربي مبين. هي لغة الحديث، هي لغة أهل الجنة، هي لغة المسلمين، هي لغة القرآن، هي لغة الفقه، هي لغة النحو. أيها الإخوة، بلسان عربي مبين. أخيرا، إن هذه الفرصة طيبة، أرجو من القائمين لهذه الإدارة بعقد هذه المسابقات الدورية في أسبوعيا وشهريا ونصف سنويا وسنويا. والسلام، بارك الله فيكم.